وانا ماشي حسيت ان في حد ماشي ورايا، بصيت ورايا لقيت الشابين دول واقفين ورايا وقريبين مني بنص متر كده، وواحد فيهم ماسك مطوه. الله، انا اتحركت خطوتين لقدام، اتحركوا هم كمان بخطوتين، بدات مدوا هم كمان. طب يلا بقى، وجبت السادس او نقدر نقول ال 120 وطرت. والمشكله انها ما كانتش تهيؤات في دماغ المريضه، لا، ببص ورايا لقيتهم طايرين ورايا. ايه يا جدعان؟ انا دخلت على شارع اسمه شارع الجبل، ودخلت عماره من العماير وبدات ابص عليهم، لقيت عم جمال الله يمسيه بالخير قال لهم عايزين ايه، وكان ماسك لهم كرسي سفره في ايده حرفيا، مش عارف جابه منين بس عاش. فالشابين قالوا له ها احنا بنهزر معاه، ده ابن خالد صاحب اخو صاحب عمري، وسابوني ومشي. وواحد فيهم كان بيستحلف لي.